المدخل انا دخلت جوه اهو. مرة انا دخلت منه اهو. ده السلم اللي هو ايه المدخل الخاص. دي بلكونة. ده ريسبشن. هنا في غرفة 4 في 7، واللي في الوش ده مطبخ. خش كده يمين، ده باب الغرفة اهي. ممكن لو حد مش عايز الغرفة دي تتشال خلاص وتنضم للريسبشن. ده المدخل الرئيسي اللي هو من على العمارة من جوه. واللي في الوش ده حمام ضيوف كبير اهو. خشوا كده الطرقة على الشمال كده المطبخ اهو، مع شباك المناولة اللي على الريسبشن. مطبخ كبير جدا، حوالي 5 في 5. ندخل كده على اليمين كده، ده حمام رئيسي. بعد كده ده تاني حمام كبير على فكرة اهو. الشباك بتاع المنور. على الشمال دي غرفة حوالي 5.5 في 5، وجنبها دي غرفة ماستر. ده الحمام. غرفة اهي، بلكونة كبيرة جدا. ودي الغرفة الرابعة الماستر هي كمان اهي، داخلها حمام. يبقى كده في غرفتين ماستر، وفي غرفتين تانيين وحمامين تاني، يعني 4 حمامات. ده الريسبشن مع المطبخ. الريسبشن كبير على فكرة، حوالي 9 متر 6 في 9.